السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. 5 حيوانات تمتلك دماء ذات ألوان غريبة. يعتبر اللون الأحمر السمة البارزة في العديد من الأشياء، من أعلام الدول إلى لون دم الإنسان. بشكل عام، معظم الحيوانات الفقارية تمتلك دماء ذات لون أحمر قرمزي في عروقها، إذ يحصل الدم على لونه المميز بفعل صبغة الهيموغلوبين، وهو البروتين الذي يساعد دمنا على توزيع الأكسجين. يتكون بروتين هيموغلوبين جزئياً من ذرات الحديد، وهي السبب في منح الدم اللون الأحمر القرمزي، وحيث أن عدد كريات الدم الحمراء تفوق بكثير عدد أي مكون آخر في الدم البشري كالصفائح الدموية وخلايا الدم البيضاء، فإن دم الإنسان نفسه يبدو أحمر. لكن وعلى الرغم من أن كائنات حية عديدة تمتلك دماء حمراء، تمتلك كائنات أخرى دماء بألوان أخرى غريبة من زرقاء إلى خضراء وأحيانا بنفسجية. في هذا الفيديو نسلط الضوء على عدد من الكائنات الحية تمتلك دماء ذات ألوان غريبة. كائنات حية تمتلك دماء بألوان غريبة عدا الأحمر. الزواحف والسحالي الاستوائية. تعتبر غينيا الجديدة موطناً للعديد من أنواع السحالي والزواحف الاستوائية ذات الدم الأخضر الليموني. بسبب ذلك، فإن ألسنة وعضلات وعظام هذه السحالي كلها تظهر بظلال مختلفة من اللون الأخضر. مثل البشر، تمتلك هذه الكائنات خلايا دم حمراء غنية بالهيموغلوبين، لكنها لا تدوم للأبد، وعندما تنهار يتم تصنيع مركب يسمى بليفردين، وهو منتج صبغي أخضر اللون، إذ تقوم الفقاريات بتصفية هذه المركبات خارج دورتها الدموية لآثارها الضارة. في حين أن السحالي تمتلك في عروقها مستويات مرتفعة للغاية من مادة بليفردين بنسبة تتجاوز هيموغلوبين، ما يجعل دمها يبدو بلون أخضر. أسماك التمساح الجلدية. دماء شفافة. تعيش أسماك التمساح في مياه المحيط حول القارة القطبية الجنوبية، حيث تعيش في ظروف بيئية يمكنها أن تقتل أي حيوان فقاري آخر. في درجة حرارة ماء أقل من درجة تجمد المياه العذبة، يمكن أن يصبح الدم الذي يحتوي على نسبة عالية من الهيموغلوبين سميكا بشكل خطير. لهذا السبب، فإن الكائنات الحية التي تعيش في مثل هذه الظروف لا تمتلك خلايا دم حمراء، مثل سمكة التمساح الجليدية التي لا تمتلك أي نسبة من خلايا الدم الحمراء، ما يجعل دمها شفافا تماما بلا لون. الأخطبوط وسلطعون حدوة الحصان. العديد من المخلوقات الشائكة تستخدم بروتينا بديلا عن الهيموغلوبين يسمى هيموسيانين. كلا البروتينين قادران على نقل الأكسجين، على عكس هيموغلوبين، فإن بروتين هيموسيانين يرتبط بالنحاس وليس الحديد، ما يغير لون الدم إلى الأزرق بدلا من الأحمر. قائمة الكائنات الحية التي تعتمد على هيموغلوبين طويلة، وتشمل العناكب والعقارب وبعض الرخويات مثل الأخطبوطات. وحيث أن سلطعون حدوة الحصان ليس سرطان بحر بشكل كامل، بل هو من فصيلة العناكب، فهو يمتلك دماء زرقاء كذلك غنية بالهيموسيانين. الخنافيس. تمتلك الحشرات الصغيرة ومنها الخنافس دماء ذات لون أصفر. السبب في امتلاكها هذا اللون المميز هو أن معظم الحشرات تقوم بمعالجة الأكسجين بطريقة تختلف عن البشر والكائنات الفقارية. ديدان الأرض. صحيح أن اللون الأحمر هو اللون الطبيعي لدماء الديدان والذباب والبراغيث واليرقات وغير ذلك، لكن الصفة التي تجعله يختلف عن لون الدم البشري أن هيموغلوبين لا يتواجد داخل كريات الدم الحمراء، إنما يذوب في سوائل الجسم.